يا بسم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، خواتاتي خوتي، صحاباتي، متبعيني متبعاتي. نتمنى من الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. الوصفة تاعت اليوم جبتها لكم ديال السقوط ديال الشعر. وحنا كنعرفوا بان في البرد الشعر كيطيح بكثرة، وهاد الوصفة هادي في محلها في الوقت تاعها النيت. دوزو المكونات ديال هاد الوصفة. انا جبت جوج وصفات. الوصفه الاولى كيف كتشوفوا المكونات هما هادو، والوصفه الثانيه حنا غادي ندوزو نشوفوها من بعد. المهم المكونات الاولين ديال هاد الوصفه وهي الثومه كيف ما كتشوفوا، تشوفوا الزعتر والخزامه وزيت العود. سمحوا لي. وزيت العود كتشوفوني انا راه ديجا مصيباها كتحيش عليا. انا بغيت نوريكم هاد الطريقه، وهاد الخليط هذا غادي نزيدو على هذا النيت. والطريقه كيفاش نحك الثومه، سواء نحكها سواء نطحنها. المهم الهدف تاعي انا وهي تعطي داك الزيت تاعها والماء تاعها يخرج. حيت هذاك هو اللي غادي ينفعنا، هو اللي غادي يغذي الشعره وغادي يحبسها من الطيحان ومن القشوره القشره اللي كتكون في الشعر حتى هي تحبس ان شاء الله. وكاين الزعتر تا هو صحي للزغبه والشعر، والخزامه كذلك. بالنسبه للخزامه، ان هذا الوقت ديال البرد الناس كنحسوا بروسنا كيعطونا الصداع، يعني كنقولوا حنا تخليهم البرد كيتحلوا. وهاد الخزامه كتعطي شويه السخونيه كتسخن، يعني ما تخليش ديك البروده يولي راسك بارد ومحلول ويعطيك الصداع. داكشي اللي كنديروا الخزامه. والزعتر ريحته زوينه كيغلب على ريحه الثومه باش ما يخليش ديك الريحه مجهده ديال الثومه في الشعر. المهم ندوزو للطريقه ديريكت، عاد من بعد ندوزو الوصفه الثانيه. فوالا كيف ما كتشوفوا البنات انا طحنت الثومه ونديرها في هاد لوبو هذا قرعه. فوالا وندير الزعتر وندير الخزامه، يعني نخلط كل شيء ونزيد عليهم زيت العود. صافي وهي الوصفه تاعتنا موجوده. من الغد ليه تبداو تدهنوا منها وتستعملوها، سواء للدهين يعني يوميا. اذا كان الشعر يعني ناشفه وبغيتي تزيتيه شويه تخلطيه تحركيه شويه، حيت مع الزعتر والخزامه ريحه الثومه ما غاديش تبقى عاطيه مجهده، ولا دهني به هكايا. ولا كنتي باغا تغسليه يعني خصك تشقيه، يعني تشقي به. بحال دابا هي في هاد الليله هادي ولا سميتو على الاقل تخليه ليله، بحال دابا ديريه دابا والغد ليه عاد تغسليه باش هذيك الثومه وهذاك الدواء يعطي المفعول ديالو للشعره، يعني تغذى مزيان وتموت ديك الخلايا اللي كتاثر على الزغبه نشوفو كتقتل الزغبه وطيح، وديك القشره اللي كتنوض في الراس. فوالا ومن بعد ندوزو للوصفه الثانيه. فوالا وهذه هي الوصفه الاولى البنات. ها هي كيف ما كتشوفوا. الوقت اللي تشوفوها نقصت من الزيت، فوالا كنت تستعملوا بزاف هادشي، شتو نقصت من الزيت تزيدوا واحد جوج عواشقات ولا ثلاثه، وكتشوفوا بان هاد العطريه باقا مجهده، يعني زيدوا واحد جوج عواشق ولا ثلاثه كل مره هكا شويه شويه حتى تشوفوهم ما بقاش داك المجهود تاعهم. وديري وصفه اخرى عاوتاني كيف ما العاده، ويبقى هكاك شعرك خاصك تغديه دائما كل مره هكا. فين ما بغيتي تغسلي وتعومي غدي الشعره واحد 12 ساعه 24 ساعه وعاد غسلي. وعاد هاد الوصفه اللي غادي نزيدكم دابا الاخرى هي الكماله ديال هادي، يعني من هاد جوج وصفات شعرك ما تلاش يشوف الطيحان ولا شي زغبه طاحت. فوالا المهم ندوزو للوصفه الثانيه البنات. والوصفه الثانيه كما كتشوفوا البنات وهي بصله. كما كتشوفوا انا خديت وحده صغيره حيت ما باغيش نستعملها دابا، عا باش نوريكم نتوما هاد الوصفه هادي. ومهم هاد الوصفه وبالتجربه، يعني غادي تحكوا هاد البصله وتاخذوا ليها الماء تصفيوها تاخذوا غير الماء. والوقت اللي غتبغي تغسلي شعرك تبغي تعومي زعما وتغسلي شعرك غادي تدوزي هاد الماء هذا تفركي به شعرك كله من الجدر حتى الراس تاع الزغبه، وتخليه
ربع ساعه حتى 20 ساعه، كاع حتى نص ساعه ماشي مشكل، وعاد تغسليه. يعني هكا تداومي بهاد سميتو الزغبه تيتغذى الشعر، والزغبه متلاش طيح، وصحيه. يعني يعني بتجريب، وتغسليه بشامبان ديالك عادي، الشامبان اللي كتستعمليه يوميا، هذاك هو اللي غتغسلي به، يعني ما تغيري حتى حاجه. فوالا. وفوالا المهم غادي نحكها ونوري لكم الماء اللي غادي يخرج منها، وغنزيدكم واحد الفكره اخرى ثاني على هاد البصله هادي. فوالا كيف ما كتشوفوا البنات، هاوي البصله هنا هي حكيتها كيف ما كتشوفوا. فوالا انا غادي نعصرها وناخذ غير الماء ديالها. وانا خديت غير بصله صغيره كيف ما قلت لكم في الاول، حيت ما باغاش نستعملو دابا، عاد باش نوريكم الوصفه. والثوميه على حساب كل وحده وشعرها، كاين اللي عندها شعرها كتير وقوي وطويل، حيت خاصو الشعر يشرب مزيان هاد البصله تفزق، خاص الشعر كله يفزق من الجدر حتى الراس تاع الزغبه. فوالا، وتخليوه يشرب ديك البصله واحد 20 دقيقه كاع حتى نص ساعه، عاد تغسلوه. والنصيحه الاخرى اللي كنت بغيت نعطيكم الفكره، وهي هاد، المهم غادي نعصرو هاد الماء ديالها هذا اللي عندها ديك الكحبه الناشفه، اللي ما ماشي كغا، يعني ناشفه قاصحه. داوم على هاد البصله هادي، واخا غير نص عاشق صغير تاع الماء تاعها، تشربوا فاش تبغي تمشي للفراش وبالتجريب. انا كنقول لكم هاد سميتو راه بالتجريب. اللي عندها الكحبه ناشفه كتكحب، ما تتبغيش تخرج لها ديك الكحبه، يعني ما بغاش ماشي مدسمه ماشي كغا، فوالا. هادي داومي على تبغي تمشي للفراش، حكي بحال هاد الطريقه اللي درت تاع البصله، وصفيها، وخودي راس ديال عشقه صغيره ديال القهوه هكايا، وشربيها غير بشويه باش تمشي لك الكرجوطه ديريكت، الحنجره هنايا باش تمشي للحنجره وتبقى فيها. ولكن ما تشربيش الماء من بعد، نعسي بها هكاك. يعني البصله باقا في الكراج، هي حاره وريحتها خايبه، ولكن راها شافيه، يعني راها 100% لهاد الكحبه هادي. فوالا. وحتى قديتو تعطيوها حتى الوليدات الصغار، واخا الدراري غير القيطه، ماشي حيت الدراري الصغورين ماشي بحال الكبار، واخا غير القيطه اشنو غير ديك الريحه تدخل الحنجره، ولا الدري الصغير كاع وتشوفه بحال عندو ديك لازم ازماتيك كنقولوا حنايا، عنده بحال الحساسيه بحال الضيقه، تشدي كاع ما تقديش تعطيه عاشق، ما تقديش يشرب البصله حاره، تشدي هاد البصله وتقسميها على جوج وتحطيها ليه على البلاصه اللي ناعس عند نيفو، باش ديك الريحه تطلع مع نيفو يشمها. هادو راه زعما هاد الفكره اللي عطيتكم زعما راهم مجربات 100%، والله يجيب الشفاء للجميع. المهم نعصر البصله ونوري لكم الماء تاعها اللي غادي يمشي مع الشعر. المهم نديرها هنايا باش نعصرها. ولا نعصرها ونرجع لكم. ولا ها البصله عصرناها كيف ما كتشوفوا، حيت البصله صغيره عطات هاد شويه تاع الماء. فوالا كيف ما كتشوفوا حيدنا كاع داك التخت ديالها. وهاد البصله راه صحيه لاي حاجه، زعما هاد النصيحه زعما خذوها مني، راه حتى نقيطه اللي دارينو عينيه ولا شي حاجه نقيطه بالليل، ماشي بالليل بالنهار او بالليل، يعني ما ثلاث المرات 4 في النهار كاع اللي عينيه دارينو، ولا اللي عنده جلاله ولا شي حاجه، راه 100% الدكاتره اللي هضروا عليها ومجربه. اللي كيحك عينيه عنده الحكه في عينيه كيبقى يحك ويحك ويحك، يدير هاد البصله وتفكرني انايا، يدير نقيطه غير نقطه بحال التقطيره، ويديرها هكايا يديرها في عينو. العينين اللي كيضروا كانوا بجوجات، وحده هنا وحده هنا تقطيره، الا كانت غير وحده يدير الوحده غير نقطه وحده، حيت هي حاره ومجهده، ولكن راه ما نقولش لكم راه افيكاس. واش غادي نقول لكم، يعني جربوها وتشوفوا ردوا عليا.
المهم هاد البصيله غادي نديرها، هاد الماء تاع البصل نديروه في هاد لوبو. فوالا، هي دواء، هي كلها دواء هاد البصله سبحان الله. هي مذكوره حتى في القران، البصل يعني مذكوره في القران حتى هي زعما ماشي حتى الطباع عطاو عليها وكلشي. فالمهم البنات هادو هما الوصفات ديالنا. نتمنى تكون هاد الوصفات نالوا اعجابكم، وما تبخلوش عليا بجام الى عجبوكم وردوا عليا. ونتمنى لكم نتوما التوفيق، اللي داير لاشين اللي داير شي قناه الله يوفق ليه ان شاء الله. وخواتاتنا اللي كتفرجوا فينا ويستافدوا منا نطلبوا منهم يدعمونا وعلى هادشي هوايا. وشكرا للجميع، والله السلام عليكم، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.